القصة ديالي، كنت كنقرا عادي بحالي بحال انا، عزيز عليا نضحك في المدرسة وداكشي. كنت بطبيعة الحال كنقرا كنضحك. واحد المرة انا كان عزيز عليا تيك توك، عزيز عليا نصور، عزيز عليا من واحد ديما؟ المرة من من ديما. ديما. واحد المرة صورت استاذه وصورتها ما بيناش، صورتها شاده التليفون وغير لقطه، وصورت القسم، صورت انا و اصدقاء ديالي كنضحكوا، وجدت دوك اللقطات كاملين ونجمعهم في فيديو، درت عليهم واحد الاغنية ولحتو في تيك توك، وداك الفيديو كان دار boom، ضرب شي 2 المليون vues. كنت ديك الساعة باقا ما مشهوراش انا في تيك توك. ومن هنا بدات الشهرة بعدا؟ آه، من هنايا. والفيديو وصل للاستاذه، وقع لي واحد المشكل كبير مع المدير، مع الاساتذة اللي كنقرا معاهم. تخيلي معايا كلشي جا ضدي، وداروا عليا اضراب وهادي وما خصكيش ديري وهادي. تحرقتي وهادي. في الطرف؟ آه لا، ماشي.